وبك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالأنبياء وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق وعلى آله إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الوجدان العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد رباني وياكم من حسن الهداية ورسول الأكوان من العالمين سائر الأكوان الوكيل سيد رسول الله مالك كل عبد من القرآن ورسول الله الذي بعث به وكلائم من المكان اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على أن عبد الرحمن وياكم من تحت العلم ورسول الأكوان من العربي سائر الأمان الوكيل سيد رسول الله ما يدرك المتعبد من القرآن ورسول الله الذي بعث به كونك عين كثير المكان اللهم صل وسلم على أين أبتليك جل من أبوك وغير المعاد اللهم صل وسلم على تاج الحق الأكبر الأعظم إبراهيم من إليه العالم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه بهديا اللهم صل وسلم على أين عبد الرحمن وعبد الأكوان من العالمين صاحب الرباني عبد سيف رسول الله مالك لكل متعبد من القرآن وعبد الله الذي بعث به وكلائم من المكان اللهم صل وسلم على أين الذي جل من أبوك وغير اللهم صل وسلم على تاج الحق الأكبر الأعظم إبراهيم من إليه العالم صلى الله عليه وعلى آله صلاة معلومة بهديا اللهم صل وسلم على أن عبد الرحمن وياكم من تحت العلم ورسول الأكوان من العالمين صاحب الأكرمان الوكيل سيد رسول الله ما يدرك المتعبد من القرآن ورسول الله الذي بعث به كونك عين كثير المكان اللهم صل وسلم على أي الحق الذي جل من أبوك وغير المعاد اللهم صل وسلم على
أربع يصيب نزول الله ما يدرك المقاتل من الغول الغالي والنور كذا الذي مراد به قبل كذا يكفي المكان اللهم صل وسلم على عينك الذي جعلنا وصالحين معاذ اللهم صل وسلم على عينك الذي العظم إبراهيم الذي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم على عينك اللهم صل وسلم على عينك الذي جلبنا اللهم صل وسلم على عينك الذي العظم إبراهيم الذي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على عينك اللهم صل وسلم على عينك الذي جلبنا اللهم صل وسلم على عينك العظم ببارك إليك صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على عينك اللهم صل وسلم على عينك الذي جلبنا اللهم صل وسلم على إبراهيم الذي صلى الله